الرحمن الرحيم، حامدا ومصليا ومسلما، أما بعد. أولا أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله مباركة طيبة، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوان، بعدما شرفنا فضيلة الشيخ الدكتور سعيد العظمي الندوي حفظه الله ورعاه، وسعادة الشيخ علاء الدين الندوي حفظه الله ورعاه، والضيوف الكرام، نرى أن نبدأ هذه الحفلة بتلاوة القرآن الكريم، ولذلك أدعو الأخ محمد حسان عمر أن يأتي على المنصة ويتلو آية من القرآن الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، رئيس الحفلة صاحب الفضيلة مدير دار العلوم أطال الله بقاءه، سعادة عميد كلية اللغة العربية وآدابها، الضيوف الكرام وإخواني وزملائي، إننا نتقدم إلى الله سبحانه وتعالى بالشكر، فبنعمته تتم الصالحات، وبفضله ومنته تنتهي اليوم نشاطات اللجان المختلفة للنادي العربي في هذه السنة الأكاديمية، ونقوم بتنظيم الحفلة الختامية وتوزيع الجوائز على الفائزين في المسابقات السنوية المتنوعة التي تضمنت 6 مسابقات من الخطابة وتقديم المقالات والمساجلات الشعرية وطرح الأسئلة حول اللغة العربية وآدابها والنقاش والحوار والمسابقة الصحافية. أيها الإخوان، إن النادي العربي بدأ مسيرته في هذه السنة بعد فترة ممتدة إلى 2 بالحفلة الافتتاحية التي شرفها سماحة العلامة محمد الرابع الحسني الندوي وفضيلة الدكتور سعيد العظمي أطال الله بقاءهما برئاسة العلامة محمد الرابع الحسني الندوي، وكلماتهما التوجيهية النيرة حول دور النادي العربي في إتقان اللغة العربية. واهتم النادي العربي بعد ذلك طول السنة بتنشيط مواهب الطلاب الفاترة وثقل مؤهلاتهم وتنمية الملكة اللغوية والفنية والبلاغية فيهم وتزويدهم بالثقافة وتغذية أفكارهم وإثرائهم علما وأدبا، وذلك من خلال توفير الفرص الثمينة والبرامج الجديدة والنشاطات المتنوعة لهم. وبفضل الله ظلت نشاطات النادي العربي في هذه السنة متسعة النطاق وشاملة لكثير من المجالات الثقافية والعلمية المهمة. فكما عني النادي العربي بعقد الحفلات الأسبوعية للخطابة والكتابة والحوار والنقاش، كذلك قام بتنظيم الحفلات الشهرية الكتابية والخطابية ذات الجوائز. وبجانب ذلك بدأ البرامج الجديدة، منها سلسلة اللقاءات العلمية والفكرية التي يتناول الطلاب فيها الكتب والإنتاجات القيمة المحددة دراسة وتلخيصا. وضمن هذه السلسلة
عقدت لقاءات قام الطلاب الباحثون فيها بتلخيص الكتاب ماذا خسر العالم بانحطاط المسلمين، ومحاضرات في تاريخ الأدب العربي وما إلى ذلك من الكتب المهمة. هذه السلسلة حققت بفضل الله فوائد عظيمة من ترويج عملية القراءة بين الطلاب وتعزيز ثقافة المطالعة والكتابة في رحاب ندوة العلماء وتنمية وعي المشاركين وإنارة عقولهم. ومن البرامج العلمية الجديدة سلسلة المحاضرات العلمية والأدبية التي بدأ بها الأستاذ الدكتور أبو سحبان روح القدس الندوي بمحاضرته القيمة حول الموضوع رصيد الطالب اللغوي، وعرف الطلاب فيها بالمعاجم اللغوية والقواميس التي أثريت بها لغة الضاد. ثم ألقى الدكتور محمد وسيم الصديقي الندوي المحاضرة الثانية حول المسحة الأدبية في كتابات الشيخ علي الطنطاوي رحمه الله. ولا تقتصر نشاطات النادي العربي على هذا فحسب، بل إنه اهتم بإرواء غلة الطلاب العلمية والأدبية وتوفير أحدث الصحف والجرائد العربية بمكتبته التي تشتهر باسم مكتبة الرائد. وكذلك استغل الطلاب فرص اللجنة الصحافية للنادي العربي لكسب الخبرة الصحافية وتطوير كفاءاتهم، وتحت هذه اللجنة قد صدرت 15 مجلة شهرية، وإن شاء الله ستصدر اللجنة الصحافية المجلة السنوية حول المعاجم والقواميس. وإن كل فضل من هذه النشاطات المثمرة للنادي العربي وجهوده أولا يرجع إلى الله سبحانه وتعالى، ثم إلى إشراف القائمين على أمور دار العلوم وتوجيهات المسؤولين عن كلية اللغة العربية وآدابها وأساتذة دار العلوم الكرام. فبهذه المناسبة نوجه إلى مدير دار العلوم ورئيس هذه الحفلة فضيلة الشيخ الدكتور سعيد العظمي الندوي أطال الله بقاءه، الذي شرف النادي العربي بالإشراف عليه طوال السنة وظل يوفر لنشاطاته وبرامجه جميع الوسائل، أجزل الشكر والامتنان. ثم نقدم إلى سعادة الشيخ محمد علاء الدين الندوي المدني حفظه الله عميد كلية اللغة العربية وآدابها كلمة التقدير على ما كان منه من اهتمام بالغ ببرامج النادي العربي. وكذلك نبدي للدكتور محمد فرمان الندوي رعاه الله مشاعر الامتنان على توجيهاته المتواصلة، ونشكر الأساتذة الكرام على عنايتهم بنشاطات النادي العربي. وبعد هذه الكلمات الوجيزة ألتمس من رئيس هذه الحفلة مدير دار العلوم أطال الله بقاءه أن يشرف الفائزين في المسابقات بتوزيع الجوائز عليهم، وأنا أسجل أسماء الفائزين، فعليهم أن يأتوا المنصة ويتلقوا جوائزهم من عند رئيس هذه الحفلة. قائمة الفائزين في المسابقات السنوية ذات الجوائز: مسابقة تقديم المقالات، الطبقة العليا الأول محمد عيش الأنصاري. والثاني محمد طلحة بن صابر. وحصل على الدرجة الثالثة محمد سهيل. وفي الطبقة الوسطى الأول شيخ عبد الله. والثاني آصف خان. والثالث عمر فاروق. وفي الطبقة الدنيا الأول محمد أنس، والثاني شكيل أحمد، والثالث حسان عمر. وحصل على الجائزة التقديرية محمد إسحاق. وفي مسابقة الخطابة في الطبقة العليا حصل على الدرجة الأولى محمد أنس كرخي. وحصل على الدرجة الثانية إرشاد علم. وحصل على الدرجة الثالثة في المسابقة الكتابية حسان عمر.
وحصل على الدرجة الثالثة محمد توفيق. محمد توفيق. وفي الطبقة الوسطى حصل على الدرجة الأولى في المسابقة الخطابية عبيد الرحمن. وحصل على الدرجة الثانية حسان بن نصر الله. وحصل على الدرجة الثالثة محمد أنس بن عبد